تتصرف عزيزي المشاهد لو كنت تخرج من إحدى الصيدليات وبيدك علاج خاص وتتفاجأ بشخص مصاب بمرض شديد يهجم عليك ويأخذ الدواء من يدك، والشخص مصاب بسعال الديكي؟ أكيد رح تصير أسرع من الديك. لنتابع. يا عم اوعى شوفي تعال شوفي هون تعال شوفي تعال معي تعال يا شاب والله شو ماله؟ خد شوفي شو مالك؟ استنى خليه يشرب يا زلمه. ليش بتقعد؟ استنى شو ماله؟ احكي خليه يحكي. ياخذ الدواء بكفي شيء يا زلمه. خليه بقع خليه يشرب. شو ماله مريض يا زلمه خليه يشرب. قديش حقها؟ يا زلمه خليه يشرب. شو هو دواء ايش؟ اشرب ما تشرب يا زلمه. مالك؟ يا زلمه ايش مالك؟ خلص هد يا زلمه هيو انا شو دخلني؟ يا زلمه اشرب تعال هون على الفضاء. شو صار فيه يا زلمه؟ انت ما كنت مسؤوليه ولا غير يحبسوك؟ هي بصماتك عليها. حيوي هذا؟ ما تقربش علينا. ايه نقحها يا زلمه. بعرفه هذا ما بعرفه. ايه بعدي يا زلمه شو عالديك؟ ايه لا يديك ايه هي مسؤول زي ماليش دخل. انت اللي حكيت. انت انا ما دخلني. انت اللي حكيت. انا ما قلت اشرب، انت شربته. نحكي مع الشرطه. ايش صارت مالك؟ تنفس اضربه غيب امشي تعال لا تخافش. شو بدك تقول له شيء؟ شو بدك تقول له؟ اسكت خليه يهرب. امسكه تعال امسك يا زلمه لا يهرب. اسكت شوف وجهه امسك. شو بدك تقول له؟ مشاهدينا بتمنى حلقتنا تكون نالت اعجابكم. استنونا بكره بنفس الموعد مع حلقه جديده ومقلب جديد من كونتاكت في الكاميرا الخفيه. اجمل تحيه مني ومن ضافي العبد الله، الى اللقاء.